يبغى يخدم ب 4000 ريال مرحبا، 200 درهم يكون عند الجار spécial. المغرب غيحصل في الخدامة الشريف، انا كنهضر معاك، غنحصلو في اليد العاملة، والله حتى غنحصلو واحد الحصله، كلشي غيتحاشم. انا نقولها لكم، انا نجار ودابا وليت كنتحاشم مع عباد الله حيت ما كاينش اللي يخدم. واش صاحبي راه بوحدي، راه الخدمة راه كثرات علينا ومازال الناس كيتسناو. علاش؟ حيت فعلا انا كندير كنخدم الخدمة زوينة، اي انا كنخدم، بغينا اللي يخدم معنا ولكن راه ما كاينش. بغينا اللي ينقي السلعة، تكون السلعة نقية، تكون العمارة blindée. شوف تبارك الله ما شاء الله، ولكن راه ما كاينش اللي يخدم. هنا راه عندي تسعود البيبان تبارك الله بحال هادو، وعندي ستة د البلاكارات، ثلاثة ديال واحد السيد وثلاثة د الناس اخرين، وعندي جوج بيوت النعاس وثلاثة الصالات، ها وحده بديتها وجوج باقي ما خديناش السلعة ديالها. الخدمة الفوق والخدمة لتحت وما كاينش اللي يخدم، والشارع خاوي، عيب الله الشارع خاوي، ما كاينش البشر هنايا وما كاينش اللي يخدم. واللي بغى يخدم ب 4000 ريال مرحبا، 200 درهم يكون عند الجار spécial، يكون واعر، 200 درهم على حسابي والله تنعطيها ليه. بغاني نكري ليه هنا يجيب الولاد ديالو ولا سميتو، والله تنكري ليه، ولكن يكون ناضي. الخدمة كاينه، موجودة الخدمة هنا في المنطقة ديال سلا، راه موجودة الخدمة. والثمن خلينا من داكشي ديال القريعه ولا ضرب عمر ولا كاين الثمن، ولكن خص تكون الجودة، حيت بحال هادشي هذا راه ما تلقاش ليا في السواق في دوار جديد ولا بحال هاد البيبان. علاش كنهضر؟ راه اربعة د الوراق ديال الشان، هذا اسيمه. شوف تبارك الله، شوف ال chambre ديالها، ها شوف ال chambre، ال chambre هادي هذا تقسم على جوج. شوف ال cadre، ال finition ما كاينش. ها انت شو الخدمة عاوتاني بال joint، ال cadre بال joint، ولكن ما كاينش اللي يخدم عباد الله، راه ما كاينش اللي يخدم. جوج بيوت الناس مازال كيتسناوني، قربنا نكملوهم وباقي باقي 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 الخدمة. كي غندير؟ كاع الناس درنا معاهم هاد راس الشهر وهاد راس الشهر هذا ما كنظنش الله يخرجوا جوج الناس، جوج clients اللي غادي نخرج ولا الله اعلم، الله يرزق الصحة والسلامه. المهم راه ما كاينش اللي يخدم، ولا كان شي نجار مرحبا يتصل بيا هنايا، يتصل بيا. المهم راه النمرة غنحطها لكم ولا يدخل عندي الواتساب ومرحبا. الا كان شي واحد قريب هنا في سلا باغي يخدم يجي مرحبا. المهم راه باش تعرفوا يكون فنان، يكون فنان. الا ما كانش فنان انا راه défaut صغير ما خصنيش نخليه شي بحال هادشي ما كيبانش لكم، انا راه كيبان ليا ما خصوش يكون. اللي خصو يكون ال finition هذا يلاه مضروب ليه surfaçage. شوف الخدمه، شوف تبارك الله العماره، شوف تبارك الله ما شاء الله. هذا ربعه د الوراق، placage من هنايا وال cadre contreplaqué من هنا وال contreplaqué من هنايا، هنا placage، هانت bois rouge من الداخل، الخدمة النقا النقا، وهنا ال joint. هادشي اللي عطا الله. المهم الا كان شي واحد باغي يخدم يتصل بيا مرحبا.